السلام عليكم الاخوان. كما كتشوفوا جانكير 5 اطار فيه ثلاثه ديال الاسباب. السبب الاول هو ديال البركيد ما خداماش، ما كتضربش. السبب الثاني السبب ديال جانكير كتخطر. السبب الثالث ديال الغاز ما كيطلقش بالجهد. دوك الشهديات ديال الغاز، هاد الشهديات اللي كاينين في هاد الداخل ما كيطلقوش بالجهد. اذا اش غنستعمل ان شاء الله؟ غادي نبدا بالساروت ديال الماء. الساروت اللي هي هذه فيها واحد التيج كما كتشوفوا. التيج وهذا التيج هذا كيدير من بين 50 درهم 55 حتى 60 درهم. التيج هاد الساروت ما كتبدلش كامله، كيتبدل هاد التيج هذا فيه واحد الجوان هنا وواحد الجوان في الداخل. المهم الا جا الله كتقطر خصك دير هاد التيج بوحدو. تيدير كما قلت لكم 50 55 60 درهم اللي تيدير هاد التيج هذا، هو اللي كيتبدل بوحدو. كنحلو هنا، فاش كنحلو هنا كنبدلو هاد التيج هذا. ان شاء الله غادي نحل هاد البلاصه هادي وغادي نركب التيج جديد. بقاو معايا. كما كتشوفوا السارود هي هذه القديمه فيها التيج هذا. التيج ان شاء الله غادي نحيد هاد القديم هذا وغادي نركب هاد الجديد. كيتحل هكا ساهل ماهل. ها هو قديم، هذا هو اللي كان كيقطع. غادي نحيدوه وغادي نركبو واحد جديد ويكون لنا كاركير هنا. خصنا نحيدو هاد الكاركير، نشوفو كيفاش غادي نحيدو هاد الكاركير ان شاء الله. هي هادي الساروت. تركب التيج هو هذاك مركب، كنردوها لبلاصتها. الساروت ركبناها. الديفو الاول هو على الجناب. غادي نمشيو للديفو الثاني ان شاء الله. المشكل الثاني اللي هو ديال البلاصه فين كتكون الحجره. الحجره درت ليه دورجين كوداك صغيره وما خدامش. المشكل منين جا؟ مشكل سهل. غادي نمشيو نيشان لهذا البوشون ديال فين كتركب الحجره. هذا البوشون هذا اش غنديرو ليه؟ فيه لامنيوم في التحت، ديك البارتي ديال الحديد. مي كيكون واحد عندنا واحد السلك هابط من البركيت لهنا، هو اللي كيدير لنا لاماس. اش غادي نستعمل؟ ما بغاش تخدم، خصني نستخدم هذا الحلفه الكاو او الجيكس او معارط. المهم كل واحد اش كيقول ليه. هذه بهذه الطريقه هذه كما هكا كنصايبو كما هكا وكنحطوه في هذا البوشون هذا. هكا باش كنحطوه في هذا البوشون كنوركو عليه كيكون مقاد في التحت هكا مزيان. كنحطو البركيت ديالنا هكا كما كتشوفوا الاخوان. البركيت خدامه دابا، هي خدامه. اذا المشكل كيجينا من هاد البوشون ديال البلاصه فين كتكون البطاريه حجر. الديفو الثاني هو على الجناب. كيبقى لينا الديفو الكبير اللي هو كيكون عند بزاف ديال الناس الغاز ما كيطلقش ليهم بالجهد. منين كيجي هاد الديفو هذا؟ الديفو الاخوان كنمشيو نيشان كنحيدو الكروب ديال الماء. فاش كنحيدو هاد الكروب هذا ديال الماء، هاد الكروب هذا كنحيدوه من راسو. عنده جوج فيسات، عنده فيس من واحد الفيس من هنا وواحد الفيس من الجنب. كنحلو هاد الفيسات هادو وكنحيدو النحاس ديال الرادياتور. كنحيدو الكروب كنخليوه ابار. كيكون عندنا واحد التيج هابط من الكروب ديال الغاز، هو اللي كتفاعل اللومبرون باش يطلق الغاز. فهم؟ اذا داك التيج كيتكونسا كيدير ليه ثلاثه ديال المشاكل. المشكل الاول فاش كتطفي الماء كيبقى تشوفو شاعل ما كيهبطش، كيشدو الكاركير او الصدى او كتبقى لينا العافيه شاعله في الشوفو. اين فوا تزيدي الماء كتبقى شاعله. اذا يمكن دير لك شي خطر في الدار ديالك اخي العزيز. هذا المشكل كيجي من داك التيج. هذا التيج ان شاء الله غادي تشوفوه دابا وغادي تشوفوا واش مكونسي بصح او لا. تابعوا معايا.
بالنسبه للناس اللي كيعرفوش لومبرام فين كاينه في لي جروب ديال جانكير او لي جروب اللي كيشبه الشوفو ديال جانكير. لومبرام كتكون في هذا الداخل هذا الاخوان عندها واحد جوج 4 ديال الفيسات اللي عندها. كنحلوا 4 الفيسات وكنشوفوا واش لومبرام متقوبه او لا. كما كتشوفوا الاخوان غادي نحلوا هاد البلاصه هادي ونشوفوا واش لومبرام ياك ما متقوبه قبل ما غاديش نمشي للرسول ديال الغاز. لومبرام تدير لينا جوج مشاكل حتى هي. كاينه لومبرام ما كتكونش متقوبه وما كتخدمش، كتكون مجبده فاش كتكون شابعه الخدمه كما كنقولوا مجبده. لومبرام ما كتخدمش، ما كتدفعش لينا البيبا ديال اللي كتدفع الرسول مزيان فهم. ونشوفوا واش كما قلت لكم واش مجبده او متقوبه. غنشوفوا ان شاء الله. كما كتشوفوا الاخوان هاد لومبرام باقا جديده باقا خدامه ما فيها لا تقوبه لا والو. مزيانه ما مجبده ما والو خدامه. غادي نردها لبلاصتها. كاينين شي اخوان اللي كيسولوني على الشوفو ديال جانكير وكيقول لك اودي فاش كتطفي الماء كتبقى البركيت شاعله. خويا الشوفو ديال اوتوماتيك هذا ميكانيك اوتوماتيك الا جاب الله البركيت كتبقى لك شاعله كتضرب كتطفي الماء وكتبقى شاعله. الغاز كيطفى وكتبقى البركيت كتضرب. المشكل غادي تمشي للشوفو ديال الميكانيك الجروب ديال الميكانيك ديال الجروب ديال اوتوماتيك ماشي ميكانيك عفوا. كتلقى هنا هبط منه واحد الروسول واحد تيج عباره على هذا هكا. كتكون عندنا واحد لابواط كحله كتكون فيها بركيت ديال الشوفو ديال الماء مزيان. غادي تمشي النيشان غادي تحل ديك البواط كحله. فاش كتحل ديك البواط كحله كتشوف كتطلق الماء وكتشوف داك الروسول راه كيتكوانسا. واحد الرسول اللي بحال هذا هنا كيتكوانسا ما كيهبطش عند البركيت باش يطفيها. اون فوا ستيدي الماء كيبقى شحال كما كتشوفوا الاخوان. عندنا هاد البيبه هادي بيضاء كتكون في الداخل هنا وعندها الرسول ديالها حتى هي راه كتكوانسا. كنديروا ليها الكريس او كنصحكم بالمازوت. شويه ديال المازوت والرسول كيمشي هو هذاك ما كتكونساش هاد البيبه هادي. عندها واحد الرسول اللي كيمشي كيطلع وكيمس لينا الرسول ديال الغاز. ومازال قبل ما نركب لي جروب غادي نمشي نيشان غادي نشوف هاد الرسول ديال الغاز واش خدام ام لا. كما كتشوفوا الاخوان هذا الرسول قاصح. هذا الرسول قاصح. اش غندير ليه؟ غادي نخدمو هكا. هذا الرسول هذا خاصنا نديرو ليه الكريس. انا دابا درت ليه الكريس ديالو هو هذا وغادي نمونطي الجروب فين كاينه لا ممبران. غادي نمونطيه ان شاء الله وغنردو غادي نمشيو نجربو الشوفو ديالو. كما كتشوفوا الاخوان الجروب رديتو ديال جانكير. الجروب ديال جانكير رديناه كيما كان. غادي نمشيو ان شاء الله غادي نجربو نشوفو دابا واش غادي يشعل هذا الغاز هذا واش غادي تزاد الغاز الا ما تزادش الغاز غادي نمشيو نحلو هاد البلاصه هادي فين كاينه الساروت ديال البركيت. بقاو معايا. كما كتشوفوا الاخوان غادي نشعل الشوفو دابا غادي نجرب البركيت ديالنا واش خدامه. الغاز مطلوق هو هذاك بسم الله. شوفوا خدام البركيت ديالنا خدامه كما كتشوفوا هي خدامه. نطفيو نعاودو نشعلو خدامه كما كتشوفوا الاخوان. دابا اش غندير؟ البركيت شاعله وغادي نمشي غادي نورك على الرسول اللي في التحت وغادي يبان لكم الغاز مجهد. اذا داك الرسول هو اللي كيكون مكوانسي. ها هو تجربه درتها مي الماء كيخرج ليا من هنا حيتاش الماء ما كاينش في الرادياتور الماء مبرانشيش كيخرج ليا الماء السخون من هنا. كما كتشوفوا الاخوان لومبرام اللي ديجا حليتها ديال جانكير. لومبرام ما متقوباش مي قاصحه واكله الدق كما كنقولوا شابعه خدمه ما خداماش ما كتجب مجبده بزاف ما كتطلقش لي الغاز. بدلتها درت لومبرام اخرى. هي منين جا المشكل ديال الغاز الاخوان
ديما كنصحكم شوفوا قلبوا مزيان، قلبوا مزيان. راه بزاف ديال المشاكل كيكونوا في الشوفو وبنادم ما كيسيق لهم الخبار. كما شفتوا هذا لومبرام هي اللي جا منها المشكل. وريت لكم المشكل ديال الساروت هي هذه ما بقاتش كتخطر. وريت لكم المشكل ديال هذه حتى هي درنا ليها ديك الحلفه او جيكس او كما كتقولوا ليه نتوما. وديال الغاز جا من لومبرام ان شاء الله. دابا غادي نتلقاو غادي تشوفوا الغاز كي غيولي ان شاء الله. هو الغاز وغادي نزيدو ليه دابا. من هو هذاك كيما هكا زوين، ما نزيد ليه هو كيبان لكم الاخوان الماء كيبان لكم كما كتشوفوا. الماء دابا سخون، الماء سخون دابا كما كتشوفوا الاخوان. وهذا الشيء اللي كان في هذا الفيديو هذا، وكنتمنى يعجبكم وكنتمنى تستافدوا في هذا الفيديو. هو هذا هو المهم، تستافدوا. وخليو لي الكومونتيرات ديالكم. اي واحد عنده شي مشكل تشوفوا اتصل بيا او خلي لي الكومونتير في التحت ديال هذا الفيديو هذا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.